مرحبا بكم في الحلقة الأولى من ديما معاك، الموعد اليومي مع مونوبري اللي باش تتعودوا بيه طيلة النصف الأول متاع رمضان. والحلقة الأولى حبيناها تكون من مدينة القيروان، عاصمة الأغالبة، من عبق التاريخ التونسي والروحانيات. وباش نحكيو على رمضان وعلى جو رمضان استدعينا لكم لشاكرة رماح. مرحبا بيك شاكرة. سلامة لله، مرحبا وميرسي على الاستضافة. إن شاء الله رمضانكم مبروك كل عام وانتم يعيشك يعيشك علينا وعليك. باش تحكي لنا على القروان وما أدراك ما القروان، وشنو جوكم في رمضان، وشنو هي كوجينتكم في رمضان. والله رمضان نتخيل كيما كل مدن تونسية، رمضان ياسر عنده هكا ريحة وعنده خصوصية. فما بالك في القروان عاصمة الأغالبة. اللي يقول قروان يقول الكفتاجي طبعا. donc احنا باش نوريكم la recette بتاع الكفتاجي القروي، الكفتاجي القروي اللي هو يتميز به القروان ومختلف. هو الكفتاجي موجود في كامل يعني ولايات الجمهورية، لكن في القروان il est très spécial. ملا الطبلية نتاعك هي هوني حضرناها لك باش تلبسها توا باش نمشيو للكوجينة. D'accord, merci. كفتاجي القروان اللي يقول لك donc عندنا كفتاجي القروان يبدا عندك الفلفل، الطماطم هذيك facultative خاطر تعمل في الديار، وعندك البطاطا، عندك الكبده والتابل والكارو والملح والمعدنوس والبصل، العظم مهم ياسر. Donc خليني نقول لك اللي كيما قلنا مدام فاتن شيف فاتن اللي الكفتاجي في قروان نوعية خلينا بتاع دار بتاع الشارع، كفتاجي دار كفتاجي الشارع فدار. Donc نزيدوه شوية طماطم. امي personnellement في دارنا نحطوا له طماطم، وفي الشارع اللي ما يحطولوش. معناتها اللي ناكل فيه هنا في الشارع كل مرة كي نمشي القروان هو فلفل وعظم. فلفل وعظم هكا. والله لا عمري فقت اللي هو فلفل وعظم، نسخيبو كفتاجي كفتاجي. ليه اخضر يبدا لونه اخضر. اي نعرف. ساعات يبدا يشوي كيكة. شايفيت oui. طب باش تكملوا الفلفل نعملوا الطماطم والفريك وبعد الجو الكل فاكل هكا. عرفتك القطعة المقطوعة التسطير هذيك السر كل غادي. Les ingrédients الكل حاضرين تو. اخر عظمه وباش نبداو في تاك تاك الكروينه المشرفة اللي يقول لك من القروين هذيك الجاية عاصمة الاغاني. نحاس اليوم نحاس. Donc هذا الفلفل المقلي نتاعنا bien sûr قشرناه. Alors الطماطم نتاعنا voilà، العظم bien sûr كل باش يبدا الكل مع بعضه. تفضلي ونبداو عاد الخدمة. Alors الله الله الله، هذا تقريبا نزيدو. تحب نزيد عليك انا شوية على كيفك، وبعد نزيدو الفاح نتاعو. Donc التابل والكرويه والملح. Voilà donc الملح نتاعنا هكا. نذكروا اللي احنا ما حطيناش ملح في الخضرة قبل ما نقليوها bien sûr. Donc والتابل والكرويه مخلطين، و bien sûr زيت زيتونه ويبدا مشخشخ بالزيت زيتونه ونخلطو. Voilà. يا عيني يا عيني، شرايك يا عيني، شرايك يا شيف. Voilà شهيتني. بنه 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 بنه.